نسألك وندعوك باسمك العظيم الأعظم الأعز الأجل الأكرم معك فاطمة سلام الله عليها. يا الله يا الله يا الله يا الله ويا الله ويا الله ويا الله ويا الله ويا الله ويا الله يا أرحم الراحمين. اللهم عجل لغنيك الفرج اللهم عجل لغنيك الفرج اللهم عجل لغنيك الفرج. بارلاها أقف حلولتك التي زهراء سلام الله عليها قسمت بيدها مرضى اسلام را شفانا ينفرما. فرمردگارا باقان صورت نینی شده مارا از یاران آقا و امام الزمان اجل الله تعالی شجه الشریف قرار بده لا تقافل قرار بده والجميع بلايا يا آخر الزمن هيك حركة محمدي مولاي الحديث رحمك خامنئي منتظر محديث بلند سلامات. السلام عليكم ورحمة الله.